موجودات اليوم لندعم المترشح عبد المجيد تبون، سيد عبد المجيد تبون الذي ساندناه في 2019، واليوم رانا نساندوه من اجل هدف واحد وهو استكمال البرنامج الاقتصادي والاجتماعي. والحمد لله الجزائر راهي تطورت في هذه الفترة وكاين تغييرات كثيرة، وفي ظل الجزائر الجديدة رانا عايشين الحمد لله.